الخير، صباح كل ما هو جميل، صباح الشميشه والجو زوين. صبح على الناس. السلام، لاباس؟ كي دايرين؟ كي دايرين؟ الحمد لله، كي دايرين؟ كي دايرين؟ اموركم هانيه؟ المهم اختي، خرجنا البورش اليوم، شوف نفطروا اختي عند حسين، شوف نفطروا ب 40 درهم. صاحبتي، عرفتي ولا ما كرهتش نمشي نفطر في هذيك القهوة C'est meilleur. اللي Franchement, c'est meilleur. Franchement, c'est meilleur que si tu payes تيجيبوا le prix لنا fort. الاومليطه، تبارك الله، سخونه. Avec le fromage dedans, pas un petit peu. وبيصاره. C'est vraiment généreux pour le prix. ما Voilà. شاء الله، vraiment. والله. هذيك المسمنه تلوي فيها عدوستك، تبارك الله على الزيناتها. علاش اختي نمشي نفطر ب 15 اورو؟ 15 euros. والله Ouais, en plus c'est c'est rien. bon. Ça, c'est Trop trop bon. bon. C'est bon. Encore, encore. زيد, encore, encore, c'est bon. Oui. Tu peux encore avancer un petit peu. زيد. زيد. Nickel. البنات، الدعوة عامرة هنا، ما لقيناش بلاصتنا. قولي لهم شافوا اختي ستوريات. سلام، بخير. صافي، راه قلتها لي. دعوة عامرة. خدينا نفس الشيء. نسيت البيصارة، ما قلتش فيه البيصارة، نسيت البيصارة. كثرت من هاد البلاج، ولكن راه واعر. اختي، عامر تبارك الله، عنده عامر، الدراري ولادات المدرسة، عيالات برجالهم، ما شاء الله. غير ما تلقاش بلاصة، ولكن راه c'est trop bon والثمن مزيان، الثمن vraiment ديال كلشي. Voilà. Combien de kilométrage? Ah, haute technologie. شحال؟ Ça va. 5000. Non, 55 mille، 55000 هذيك ياك؟ لا غير 5000. 5500 نيسان. 5540 كيلومتر. كل ما عندوش هو الموتور، شحال تخليه ليه الثمن؟ 7500. 7500 درهم. OK، هذا 80. 80,000. Ah oui, mais celui-là, il est en mauvais état. Le mien, il est en très bon état. وبيكال عندك هذه من جايه؟ Vélo. Il est jaune. Regarde ça. هذه باينة من المانيا، من المانيا، هما اللي عندهم هاد الاشكال. Ah oui, c'est historique là, les jantes sur le vélo. ايوا صافي، غنجيو ناخذوا هذاك الموتور، صافي يجيب لك، غيبدل معاه حمزه. Je prête Hamza l'avance, allez. Merci bébé. Il faut pas oublier de me les redonner en euros, hein. Non, je اه ويلي، واش انا جالسة كنقص الثمن 2500 درهم، قلت ليه خليه لي عاب 2000 درهم، ودا جالس يقول لي كبير، نقي، il est propre, il est grand. انا ريسكوت، قلت ليه 10%، 10%، قول لي l'avance, le reste 1000 درهم. قلت ليه اسكت، كيسمع فيه تيقول راه زوين، راه كبير. قلت حمزة 10%، 10%، هو يسكت. عقب نقص لينا 500 درهم، ولكن زوين صراحة على هذاك اللي عندنا. C'est bon، عطيتي l'avance؟ Ouais, merci beaucoup bébé pour l'avance, je te le rends. Rien, Ouais, t'inquiète، انا في الذمة يا اخي، انا في الذمة. T'es une ouf. Regarde, s'il est pourri, bah tu es sûr, hein, de ton Si elle choix. est pourrie, c'est mon choix, d'accord? Non, C'est s'il moi. est pourri, viens, Si elle est pourrie, je reviens encore chez lui. Je viens faire le bazar. Allez, allez, comme ça on a un buzz à faire sur YouTube. Voilà, exactement. Tiens, Ah un oui, buzz, pour tiens. rembourser. Non, mais franchement, j'avais envie de changer parce que le scooter, à la base, je l'ai acheté parce qu'on venait de temps en temps. Parce qu'on venait de temps en temps. Ah, avant, j'ai acheté le scooter parce qu'on venait de temps en temps au Maroc. Ouais, c'est Mais vrai. maintenant qu'on est sur place, je me rends compte, le scooter, c'est pas. C'est mieux une moto, déjà, quand même. Je vois les gens tous moto, c'est plus facile, c'est plus rapide. Même tu veux traverser pour aller à Marrakech, tu vas déjà un peu plus vite qu'avec le scooter. Tu vois. C'est vrai, c'est vrai, c'est Voilà, plus c'est vrai. rapide. Tranquille. حاجة مهمة يا اختي، ما لقيتش ليها الوقت مع الخدمه، l'ouverture ديال البوتيك، ال marchandise، laisse tomber، كلشي مخلط. هو حمزة قرب يتقاضى ليه 3 شهور، و on est obligé نخرجوا لاسبانيا او سبته، يعني ما عندناش حل، خاصو يخرج، sinon ما نعرفوش يخلص amende ولا شي حاجة اللي تتعدى 3 شهور. Les enfants, c'est pas grave. انا ولادي ما عندهمش جنسيه. انا غادي ان شاء الله غير نسالي هاد المسائل ونجري على ولادي بغيت ندير لهم الجنسية المغربيه. عندهم غير جنسية فرنسية كاملين لان بواتهم فرنسيين. وحمزة دابا راه قرب يتقاضي اقاده، رجع على اللي عليك في 2 شهر 9 كنظن، 2 شهر 10، 2 شهر 11، 2 شهر. Tu revenais mois de septembre ou août؟ Septembre. سبتمبر. ايوا عفا عليك الملك، صافي تبقى هنا حتى لشهر 11. الحمد لله، c'est bon, reste encore un petit peu. حتى كنت انا تقاضى 3 شهور غيخلص وقيله amende ولا ما نعرف لا فاش. دابا كل 3 شهور خصنا نخرجوا على. C'est ça. Eh oui, non, toi, il faut sortir à chaque 3 mois. والله. Non, mais on va faire le papier, comme ça je peux sortir. On va faire les papiers. غنمشيو نترادويو هذاك l'acte de mariage français، نمشي ندير للمحكمه. قالوا لي البنات ديري ليه تدييل، je sais pas ça veut dire quoi هذيك تدييل. نمشي ندير لهم، نبداو نشوفوا ها l'acte de mariage، ها livret de famille. Sont les livrets de famille؟ عندي جوج. ها livret de famille مع المنحوس الطليق، ها livret de famille مع الزوج الجديد. ناري عندي. Eh oui, j'ai même pas déposé que je suis divorcée, moi. Mais عندك كيقولوا لي خاصك déposer le jugement de divorce. عندي ال jugement de divorce، جبتو معايا فيه قد هكايا. خاصني واقيلا ن déposer jugement de divorce مع الطليق الاول وعاد ندير هنا. والله ما عرفت غنقول. نشوف عائلتي تفارضوا لي بديك 10 المليون باش ندير هذا الورقه. ويلي حياني الله، وليت انا ندير الوراق لعباد الله. Je crois les livrets de famille sont dans la chambre de Inès, je crois. حتى استعملناهم سميتو هما اللي بقاو لينا، نديوهم ونشوفوا كيفاش. De toute façon انا حيتاش انا بلي طلقت في فرنسا ما عمرني ما déposé ت ال jugement de divorce au Maroc, d'accord؟ وبلي تزوجت في فرنسا مع حمزه، تزوجت معاه comme une Française، عندي la nationalité française، تزوجت كفرنسيه، كان عطيتهم jugement de divorce ديالي، c'est bon. هنا في المغرب يقدر باقي عندهم هنايا déjà راه مزوجه بالطليق الاول، فهمتيني؟ يقدر يكون عندهم هذا، ولكن une fois نجيب لهم jugement de divorce غادي يقولوا لي عاوتاني ترجميه لينا، ومن الترجمة غادي يكون داكشي الوقت. ايوا حريره هادي يا اختي. قلت لك حياني الله، توليت انا ندير الوراق لعباد الله. وتصوري يا اختي ولا ما نديرش ليه الوراق، الوقت الزمان يتزوج بشي مغربية ويهرب. ناري عقلت هاد الكلمة ديك كيقولوا علينا حنايا. اويلي يا اختي، حيتاش علاش قلت لكم هاد الكلمه؟ حيتاش بلي كتزوجي بشي واحد فرنسي او الماني او سميتو راه غير على قبل الاوراق. والله ما على قبل الاوراق، اقسم لكم بالله. انا بعدا شخصيا تنهضر على راسي، OK؟ نهائيا عمرني ما تزوجت على قبل الاوراق. كي زواجي الاول ولا الزواج الاول، الطليق ديالي راه كبر مني ب4 سنين، il était jeune, il était vraiment bien. وكون كنت انا مزوجه غير على الاوراق مثلا غادي نكون مثلا بالطلاق تكون حاجة اخرى. Non, نهائيا نهائيا، يعني راه ماشي كلشي في نفس السله. غير قلت لكم شوفوا الايات تقلبات. دابا انا خصني ندير الاوراق لحمزه، اش ندير ليه ولا ما نديرليش؟ قولوا لي نتوما. بلا ما ندير ليه الاوراق، خليه كاين مسكين، ولا 3 شهور يخرج. اختي الطيارة هي ب15 euros لبرشلونة ولا ما نعرف، c'est pas cher. نديه انايا سميتو يمشي يتقدم ليدل ويرجع، هي ثاني تاكتيفات لي 3 شهور. هيا اختي on n'a pas le temps.